إلا وقد غسلت أوزارنا، غسلت أوزارنا وغسلت أحزاننا، وباعدت بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. يا من هو العظيم في قربه، يا من هو القريب في علمه، يا من هو الكريم في عطائه، يا من عطاؤه لا ينفد ولا يغيب، يا من خزائن رحمته واسعة واسعة واسعة. أدخلنا في رحمتك، أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين، وأنت أرحم الراحمين. من لنا غيرك يا الله؟ من يغيثنا غيرك؟ من يسامحنا غيرك؟ من يسامحنا غيرك؟ من لهمومنا غيرك؟ من لهمومنا غيرك؟ من لبلادنا غيرك؟ لا يكشف الكرب إلا أنت، لا يغيث المدعوف إلا أنت، لا ينقذ الغرق إلا أنت، لا يهدي الهلك والحياة إلا أنت. من لنا سواك؟ لكل من أمنونا بالدعاء في مشارق الأرض ومغاربها، لكل من ينتظرون الفرج الفرج الفرج، وأنت رب الفرج وأنت رب الجود. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب، اكشف الكرب العظيم، اغفر الذنب العظيم، اكشف الكرب العظيم، اغفر الذنب العظيم، اعف عنا في يومنا هذا، ارفع درجاتنا، آمن روعاتنا، املأ المكان نورا نورا نورا، وقلوبنا نورا، وأسماعنا نورا، وأبصارنا نورا، واجعلنا نورا. يا باسط اليدين بالعطايا، يا سابغ النعم، يا كاشف النقم، يا كاشف النقم، يا كاشف النقم، اكشف عنا كل هم وعن بلادنا، واحم بلدنا واحم بلدنا واحم بلدنا من غدرات الغادرين، من غدرات الغادرين، ومن الفتن الظاهرة والباطنة. احفظ بلادنا بحفظك، واكلها برعايتك، وأدم علينا أمنك وأمانك. من لنا غيرك يا الله؟ اجعل بلدنا أمنا وأمانا. آمين يا رب. المهلكات وسافك الدماء، طهر بلادنا واحقن دماءنا، وتولى أمرنا وأسعد شعوبنا، وأنزل السكينة علينا. يا من فرجه قريب، يا من فرجه قريب، يا من نصر
من قصده لا يخيب، أقسم بك عليك